السلام عليكم صديقاتي اصدقائي، من جديد كيف العادة صديقكم كريشو. هذا اليوم غادي نقدم لكم واحد سموتي، عصير cute بحالي، فيه الخضار والفواكه ومن داكشي الرفيع، يصلح لشهر رمضان، عامر بالفيتامينات وبالبروتينات. عصير يعجب الكبير والصغير، زوين وبنين وفيه الفيتامين. ايها سيدي، smoothie بال confiture، الفواكه والخضار. ايوا اليوم كريشو يعمر الكريشه، خليكم معنا. كناخذوا ال mixeur ديالنا، المقادير ساهله ماهله. كنديروا خياره وكنديروا 4 حامضه كيوي منقيه، شوية سكينجبير، شوية ديال الزبيب، شوية ديال الماء زهر مقطر، شوية ديال ال confiture عيشه ديال la figue كرموس، واحد المعلقة ونص، ومعلقة ونص ديال ال confiture ديال ال citron، وعريش ديال الكرافس. حنا نبقاو نديرو الكرافس غير في الحريره، حتى في السموتي نديرو الكرافس. واحد شوية ديال الماء وارالك للدوران. وحبس. دابا غادي ندوقو. واو، ايوا في كوزينة كريشو غير بالقليل نعيشو. رمضان كريم.